يعني كلام نساء بيخلفك أنت وخيك، خيك اجتمعت معه برحم واحد، أكلت أنت وياه بصحن واحد، بكيتوا مع بعض وضحكتوا مع بعض ولعبتوا football مع بعض، وما كان في PlayStation من زمان، عملتوا كل النشاطات مع بعض. هلأ بدها تجي زوجتك وزوجة خيك يخلفوكم مع بعض؟ عيب.